ورقعة من الماء تتوسط قارات العالم القديم شكلت جسرا بين عالمين ومعبرا بين حضارتين، عبرت من خلالها سفن التجارة من شرق دافئ خصيب إلى غرب جاف يغرق في بحر من الجليد، لكنها كثيرا ما حركت أطماع الجار الشمالي في العبور نحو الشاطئ الآخر. هكذا أبحرت إلينا سفن الإسكندر وأساطير الرومان وأباطرة البيزنطيين، فملكوا ثروات الشرق. لكن أوهام السيطرة لم تدم، ففي غضون جيل واحد من ظهور الإسلام كان المسلمون قد نجحوا في استرداد إرث أجدادهم الكنعانيين وأجلوا الغزاة الأوروبيين. عاد الغزاة من جديد، لكنهم في تلك المرة كانوا يحملون رايات الصليب. The medieval Western society was a feudal society, which meant that you had a military aristocracy in charge of a large amount of people that had no land possessions. 1% من السكان النبلاء وألقابهم كونت أو دوق أو بارون يملكون جميع الأراضي الزراعية، و99% من سكان أوروبا يلقبون أقنان، ومفردها قن يعني عبد الأرض. Ces hommes ne pensent qu'au salut. Leur vie est courte, leur vie est souvent très dure, prise par des maladies, par des conditions d'existence pénibles. وكان هناك طبقة مميزة جدا هي طبقة الفرسان بين عامة الناس. الفارس له مكانة مرموقة، هو الذي يحارب، هو الذي يدافع إلى ما هنالك. كل منطقة يحكمها أمير في نوع من العلاقة الإقطاعية. هذه الكيانات الصغيرة الإقطاعية كانت في حرب دائمة ضد بعضها البعض، لأنه الحرب كانت هي الوسيلة الاقتصادية الوحيدة المتاحة قدام هؤلاء الناس، وده أدى إلى نوع من مجتمع الحرب حقيقة يومية فيه. وحاولت البابوية وهي على رأس الكنيسة أن تجد حلاً من خلال باكس ديدي أو سلام الرب وهدى تعقد، إلا أنها فشلت، فرأت ضرورة أن الطاقة الحربية لدى المقاتلين والفرسان تصدرها خارج أوروبا في مشروع هي تقوده. أوروبا يخيم عليها الظلام، واليأس في نفوس أبنائها محل الإيمان. الأرض المقفرة تضيق بأطماع المتناحرين، والبابوية تخوض صراع السيادة وتوجه قوى المتحاربين. الكنيسة دخلت في الفترة دي فيما يسمى بالصراع العلماني، وهو الصراع بين السلطة السياسية والسلطة الدينية، وأيهما أعلى. الكنيسة كانت بترى أن السلطة الدينية أعلى من السلطة السياسية، لأنها بتشبه السلطة السياسية بالجسد وبتشبه السلطة الدينية بالروح، وبترى أن الروح أعلى من الجسد. فهنا كان في صراع بين البابوية والإمبراطورية، من الذي يقود أوروبا؟ كلمة البابا ولا كلمة الحاكم؟ فقراء معدمون وفرسان متناحرون وبابوية تربض على صدور الجميع. أوروبا على حافة الانفجار. There is actually a fascinating oil painting that shows Hugh de Champagne, the founder of the Knights Templar, sitting at a round table
with lots of other aristocrats and lots of other princes and barons and viscounts and earls and marquises. And in the middle of the table, you can see a spirit coming out of a kind of chalice, out of a holy grail. And this is really what was going on. What happened is that a pact was formed by the aristocrats of France with a rabbi, Rabbi Levi, or Rabbi Lower. It's spelled L-O-W-E, but it's pronounced Levi. And this rabbi did a pact, and he said to Hugh de Champagne, look, you've got a bunch of henchmen, you've got your own private army, and, you know, there's this guy called Saladin, and Islam has taken over the old Jewish homeland, and if you guys go over to Palestine and you kill Saladin and you kill all of these Islamic kind of henchmen that have taken over our homeland, in exchange, we will teach you the secrets of Jewish mysticism, and we will teach you how to summon these demons. And that pact is what led to the so-called Crusades. The Knights Templar, they launched their ships from a place called Aigues-Mortes in the south of France, in the Mediterranean, and they sailed across the Mediterranean. And by golly, those Knights Templar, they gathered what they called a pilgrim army, but they weren't pilgrims. They were just basically slashers, and they went in there and they held siege to lots of cities. No person was allowed out, no person allowed in, no medicine, no food. هذا الكلام الدعائي الذي تعكسه الأفلام السينمائية وأقلام الصحف في وسائل الإعلام المرئية والمسموعة والمكتوبة، وكذلك حتى وصل الأمر إلى بعض الألعاب الإلكترونية واللي هي موضوعها الحروب الصليبية. حصل نوع من تغيير المفهوم الذي تحمله الحروب الصليبية، من حرب ضد الآخر إلى إنها حملة ضد الأشرار. This crusade, this war on terrorism, is going to take a while, and the American people must be patient. I'm going to be patient. Commencé par George Bush, il a utilisé le mot croisade pour encourager à la conquête de l'Irak. Ça m'a scandalisé beaucoup plus. C'est un anachronisme. Et puis aussi cette utilisation d'un symbole religieux dans notre monde occidental qui est un monde laïque où on sépare très bien, selon le principe du Christ, des évangiles, le temporel du spirituel, à César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu, et bien que cet homme revienne à une vision médiévale où la religion peut être érigée comme une arme de guerre, c'est une aberration terrifiante. الحروب الصليبية استمرت في دورها الفعال 200 سنة، من 1095 من بداية أوربان ل 1291 اللي هو تحرير عكا. في هذه الفترة الزمنية الطويلة جدا مسرح الجغرافي للحروب الصليبية ممتد من الجزر البريطانية لغاية العراق. كويس؟ ومن شمال أوروبا لغاية وسط أفريقيا. يعني اشتركت فيها مجموعة من الأجيال، يعني لو قسمتها على 200 سنة وكل جيل 30 سنة أنت قدام 7 أجيال أو 6 أجيال أو 8 أجيال من البشر شاركوا في هذه العملية. العملية دي استنفذت المسرح الذي وقع عليه العدوان اللي هو احنا. استنفذته اقتصاديا، استنفذته فكريا، استنفذته عسكريا. لما خرجوا الصليبيين لم يكف المفكرون والسياسيون والعساكر الأوروبيون في وضع خطط لتوجيه حملة صليبية في الأرض العربية. مثلا كولومبوس قدم مشروع لإيزابيلا وفرناندو لكيفية استرداد الضريح المقدس.
نظر كثيرا بعين الرضا إلى الحملة الفرنسية أيام نابليون على أنها امتداد للحروب الصليبية. الاحتلال الفرنسي للجزائر لقي تشجيعا وانبهارا من الجمعية الوطنية الفرنسية باعتباره مشروع صليبي. المشروع الصهيوني الذي تبناه غرب أوروبا هو في حقيقة الأمر امتداد للفكرة الصليبية وقايم على المبدئين بتوعها، الشعب المختار والأرض الموعودة. توقف سيل الصليبيين العرب، لكن الفكرة لم تمت. سلم أحفاد الصليبيين مفاتيح الأرض الموعودة للشعب المختار، فبمداد واحد سطر الغزاة أفكارهم، والجميع في الأرض التي فاضت قداسة موعودون إلا أصحابها العرب. هناك أشياء بارزة في ما يلخصها وثائقية الحروب الصليبية. أولاً إن من تصدى للصليبيين هم إما سلجوق أتراك أو أكراد صلاح الدين أو المماليك، كأنما الجنس العربي لم تعد به نخوة، كأنما انتهى. دائماً مؤسسي الحضارة بعد مدة يعني طالت أو قصرت، كأنما الجنس الذي أسس الحضارة ينتهي إلى نوع من الخمول والركون، بحيث إذا لم تسعفه أجناس أخرى فإنه الحضارة التي أسسها ستندثر. وهذا واضح في الحضارة الإسلامية تقريبا بعد عصر الفتوحات الإسلامية الذي قام به العرب من الجزيرة العربية، لم نعد نجد قائدا عربيا واحدا. الشيء الثاني أيضا ملوك أوروبا، وكما تفضل في المناقشة في الاستراحة، هناك العامل المادي البحت. كان الكثير منهم يقترب من اليهود، واليهود كما قال المصادر أكثرها بالفرنسية وفي أديرة وفي كنائس فرنسا، ليست في المكتبات العامة. هناك الكثير من الوثائق تشير إلى التعاقد ما بين حاخامات اليهود وبين أرستقراطيي فرنسا حول هذه المسألة. كان الكثير منهم يقترض، كان ملك إسبانيا وملك فرنسا والملوك في شرق أوروبا، ففي مقابل هذه الديون تعطي لليهود بعض السلطة، فكانوا يشترطون شروطا كالتي تم ذكرها. ثالثا أيضا الطمع الذي كان للملوك وللبابوية في المشرق العربي. أيضا بالنسبة لملوك المسلمين الخلافات التي عصفت بهم وأدت إلى هذا الخمول وإلى استباحة بلادهم وتم غزوها من قبل، لولا أنه أسعفتهم كما قلنا جيوش من السلاجقة، وصلاح الدين كان كرديا، والمماليك طبعا كلهم أجانب بالأصل من شعوب تم عادة تباع من شعوب غير عربية، ولكن تمت تربيتهم تربية عسكرية ودينية. الشيء أيضا المصادفة أو ربما ليست مصادفة إن أمريكا بعد حرب الاستقلال استعارت شعار صلاح الدين الذي هو النسر، وأيضا حتى يوم الاستقلال يوم 4 جولاي تموز هو يوم الاستقلال الأمريكي، وأيضا هو يوم معركة حطين. لا أدري هل هذه مصادفة؟ القوم عندهم نوع من الإعجاب السري بصلاح الدين، ولا يعتبرونه عدوا، وإنما يعتبرون أنهم جديرون بأن يقتبسوا منه الكثير. عندنا وقت محدود، فمن أراد المشاركة تفضل. أولا شكرا لكم، عرضتونا الفيلم اللي فيه اسقاطات تاريخيه جيده، ولكن لي ملاحظات. اول ملاحظه على طرحك انت انه والله اين العرب؟ يعني اتراك او اكراد او مماليك اللي قاموا بموضوع انقاذ الامه. اولا يعني الخيانه التي قام بها غير العرب للدوله العباسيه والسفاله التاريخيه التي مارسوها ادت الى انهم هم استلموا السلطه، ولم يكن هناك ممالك عربيه يعني صلاح الدين الايوبي او قطز او غيره اللي قاتلوا معهم عرب. يعني صلاح الدين لم يكن جيشه كردي. هاي اول نقطه. نتكلم عن القاده، وطبعا الجيوش عربيه. نعم. نتكلم عن القاده، لكن لم نسمع قائد يعني 400 سنه
من وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم كانوا الخلفاء ثم الأمويين ثم العباسيين كانوا عرب، وعملوا ما عملوا وفتحوا ما فتحوا من بلدان ونشروا ما نشروا من ديانة، فيعني هذا لا ينقصهم من مجدهم شيء. فبالتالي إن كان يعني مر إنه بعض القادة غير العرب، هذا لا يعني إنه العرب يعني أمة يعني لم تقدم شيء أو أمة غير إيجابية أو غير فاعلة. اثنين، بالنسبة للفيلم فيه رسائل خفية كثير، وأتوقع إنه يعني من كتبه اعتمد على المستندات أو الوثائق الغربية وليس الرواية العربية للحروب الصليبية. طبعا أهم موسوعة عن الحروب الصليبية بيشتغل عليه الدكتور اسمه سهيل زكار، أحد كبار الباحثين التاريخيين، 45 سنة لحد اليوم، 170 كتاب، ولم ينتهي هذا الرجل المبدع وفي تاريخه للحروب الصليبية. في كمان الدكتور عادل زيتون، يعني مثلا ما شاهدناه في الفيلم الوثائقي او التاريخي انكر كثير من الحوادث المهمه جدا. الصليبيين عندما اتوا الى بلاد الشام دمروا القرى والمدن التي كانت في طريقهم، عملوا مجازر، لم تكن مجزره فقط القدس، عملوا مجازر. هذا الفيلم مثل ما قلت مختصر، يعني لما تشوف النسخه بكاملها طبعا معرة النعمانه وما دمروها، بس يعني للاختصار. لا انا اعطيك مثال، يعني في كتاب للدكتور عادل زيتون يتكلم عما فعله الصليبيون غزو الصليبيه الثانيه، مثلا في سهل حوران 300 قريه تم ابادتها، الى درجه انه سهل حوران ظلوا 500 سنه غير مأكول، تصوري، من بعد الحروب الصليبيه. اثنين، في بعض الرسائل البسيطه اللي تم تمريرها، مثلا موضوع عندما تكلموا ان عندما دخل الصليبيين الى القدس وعملوا مجازرهم انه لم يكن يميزوا بين اليهود والمسيحيين والمسلمين العرب. في مغالطه تاريخيه، اليهود لم يكن لهم وجود في القدس منذ دخول عمر بن الخطاب وفتح القدس بعهده. اليهود تم تهجيرهم بناء على طلب المسيحيين من القدس، وبقوا خارج القدس إلى أن أتى أحد السلاطين العثمانيين في القرن الثامن عشر وسمح لهم بالعودة. لم يكن هناك يهود عندما دخلوا الصليبيين إلى القدس، كان هناك بعض اليهود في مدن أخرى في فلسطين وسوريا، ولكن القدس لم يكن بها يهود نهائيا. هي مغالطة حاولوا يمرروها. اثنين، المغالطة الأخرى اللي حاولوا إنه يعني يضخموا من الظروف الجغرافية اللي يعني واجهت قبل معركة حطين قائد حامية الكرك وقائد حامية القدس أو الملكين، أنه كانوا يمشوا في الصحراء وكان في الصيف، يعني في مغالطة. حطين على فكرة بعيدة عن قريتي 20 مايل، فأعرف الأرض هذه أرض خصبة جدا، كلها أنهار ووديان وأرض حمراء من كثر الحديد اللي فيها، فالطقس رائع، المكان يعني هو مكان اصطياف ليس صحراء. فبالتالي الطريق من القدس إلى حطين كله بساتين زيتون وجبال الجليل، فيعني حاولوا يمرروا رسالة إنه والله أتى الجيش منهك وصلاح الدين يعني بسبب ضعف الجيش، لا، قوة جيش صلاح الدين أمام قوة هذا هي التي تغلبت، لم يكن هناك أي ظروف أخرى. بس أنا هي بعض الأشياء التاريخية حبيت أنا أصححها. لأنه صلاح الدين على بحيرة طبرية، فمنع أن أيضا في الصيف يعني مهما كان الطريق. بس هم أتوا من الجنوب، القدس هي جنوب حطين، وصلاح الدين كان شمال حطين. حطين تقع ما بين القدس وطبرية. اثنين، في نقطة من أهم يعني الأشياء اللي حدثت في الحرب الصليبية أن هناك كانت خيانات من أهل المنطقة. يعني الصليبيين عندما أتوا من أنطاكيا وتوجهوا جنوبا إلى القدس، أول حملة كانت على الشريط الساحلي للبحر المتوسط لسوريا. كان هناك للأسف موارنة، وكانت الدعوة المارونية يعني في بداية انتقالها من جلب حلب أو إدلب إلى جبال لبنان. الموارنة هم الذين شاركوا وكانوا دلال الطريق وساعدوا الصليبيين، عكس بقية المسيحيين. هناك طوائف مسيحية أخرى واجهت، يعني الغساسنة السريان واجهوا الصليبيين، ما عدا للأسف طائفة هي طائفة الموارنة من سكان لبنان. يعني هاي أشياء ضروري التاريخ يذكرها. يعني الحروب الصليبية ليست التقاء جيشين وانتصار في معركة، لا، في لها دلالات وأبعاد وعبر يعني يجب الاستفادة منها. شكرا.
هذا الكتاب صلاح الدين أرسل لهم ثلج. مين جاب الثلج؟ لازم من الجبال إلى الملوك والأمراء الفرنج. على الملك فرنسا اللي هجم على القافلة قتله، بس البقية كان ينزلهم. أعطيك بس إضافة جغرافية. هذه طبرية تقع أسفل جبل الشيخ، يعني بعيد عن جبل الشيخ 25 كيلومتر، فبالتالي جبل الشيخ طول أيام السنة فيه ثلج. فالمنطقة هاي منطقة اصطياف ومنطقة اعترفوا هم في إحدى كتبهم أنه دزتهم ثلج صلاح الدين. يعني شوفك على الكلام العرب هذا أنه لما سلموا يخرجون أولاده أو أحفاده. في عبر لم يذكرها الفيلم. يعني العرب ترى طلعوا يساعدون الجيوش الإسلامية، ومن العراق يعني أنا أجدادي، لأن أنا عائلتي تروح معي إلى 1000 سنة. جدنا الأول عنده 10 أولاد، 10 أولاد كلهم طلعوا إلى القدس، يعني حاربوا بقوا هناك، يعني عايشين عايشين إلى هسه. موجودين في حمص، موجودين في القدس، موجودين في الأردن، وكلهم أولاد عمنا الحقيقيين. وإحنا بالعراق، أصلنا إحنا بالعراق. أنا أرجوك أنت متحاملة جدا على العرب في هالنقطة. يعني إذا كان قائد كردي ف200,000 دفعوا دمهم هم عرب. العرب اللي أقاموا الحضارة هم عرب الصحراء وليس عرب المدن. ليس عرب الصحراء، اسمحي لي، أنا هاي نقطة كمان أحد المغالطات. البدو لم يبنوا حضارة، الذي بنى الحضارة هم أهل القرى وأهل المدن. الرسول عليه السلام ابن حاضرة وليس ابن صحراء ابن بادية. الرسول عليه السلام ابن صحراء ما قلت بدو. نعم. هناك فرق بين الصحراء والجزيرة العربية. بدو ممكن يكونون هنا بدو، يعني البدو شنو بدائيين. أما بدو العرب لم يشاركوا في الحضارة نهائيا. أنا عايز أقول وتحدد إذا في حد يقول شاركوا. عايز أقول إن المسلمين أو الإسلام والمسيحية واليهودية دي ديانات ماهيش جنسيات. يعني اللي يعيشوا هنا عربي، المسيحي عربي، مش كلمة إنه ما كانش هو المسيحي ده مش تبعنا، مش تبع الصليبيين، مش أوروبي. فالمسيحية واليهودية والإسلام ديانات وليست جنسية. فالذين يعيشون في هذه المنطقة عرب يدافعوا عن أوطانهم. الجانب الثاني كردي ولا عربي ولا، الدلالة هنا على وحدة المصير لكل المنطقة تهب للدفاع عنها، وده مغزى التاريخ، سواء كردي ولا عربي ولا افريقي ولا مدينة سكان المنطقة. وحدة التاريخ، وترتب على وحدة التاريخ وحدة المصير، يا بنتحرك مع بعض يا بننضرب مع بعض. الجانب الثالث انه ما كانش فيه فكرة القوميات كانت ظهرت. يعني ما اقدرش اقول ده عربي ومش ده كردي وماهوش عربي. انا مش بدوس في الدم. لو سمحت انا مش بحلل الدم، انا بحلل الموقع والخطر جاي منين على اي حد. وحدة الارض، وحدة المصير، وحدة التاريخ، هذه معالم لمغزى التاريخ ولمغزى الحروب. شكرا. هذه اللي تقولها هذه قامت بها القومية العربية لم تكن هناك شيء اسمه وحدة التاريخ. هناك مسيحيون تقدموا الجيوش الصليبية بالمباخر والصلبان عندما دخلوا، هذا تاريخ. وفي عكا دخلوا. يعني هناك أمراء فاطميين تحالفوا مع الصليبيين في أي وحدة تاريخ، أي تاريخ إذن، أي وحدة أرض. نحن نتكلم عن القادة الذين أنجبتهم هذه المنطقة. قلت بأن الجنس العربي لم يعد قادرا على التصدي. الآن نرى في كل العالم الإسلامي إما بعد الفتوحات الإسلامية إما بربر أو مثل ما صلاح الدين كردي أو مماليك مستجلبين أو أتراك سلجوقيين أو أتراك عثمانيين. ليس هناك قائد عربي. لا داعي للمرأة. ثانيا إن الأديان ليست أجناس. هذه أول من ينصفها اليهود. اليهودي هو دم، من أمه يهودية هو اليهودي. مهما قلت إنها دين هذا لا يعترف، سواء كان مؤمنا أو غير مؤمن، متبعا للدين اليهودي أو غير متبع، ولكن تجري في دمائه شعب الله المختار. هذه لا يوافقك بها اليهود عندما تقول.
ثم أن هناك أديان كثيرة عاشت جنبا إلى جنب ولكنها ليست أمة واحدة. الرسول في المدينة عندما أقام قال المسلمون أمة من دون الناس واليهود أمة من دون، إذن هما أمتان متجاورتان متعايشتان ولكنهما ليست أمة واحدة. فلا داعي للخلط ولا داعي لإسقاط أدبيات القرن العشرين اللي أكثرها وضعها النصارى العرب في مفاهيم القومية العربية على التاريخ. هذه مواضع لم تكن هناك. لن أدخل في جدل معك لكن كلام ممكن نرد عليه بسهولة. هي محتاج تعليق بسيط بس. استنادا لحديث الرسول محمد صلى الله عليه وسلم اللي بدأ الدعوة الإسلامية وقال لا فرق بين عجمي أو عربي إلا في التقوى. وصلاح الدين الأيوبي كقائد عظيم لم يكن كردي ولم يكن يحارب الناس على انه شخص كردي، بل كان يحارب على انه قائد مسلم مثل خالد بن الوليد رضي الله عنه الذي كان من قبل يعني ضد الرسول وفعل ما فعل في غزوة أحد، ولكن بعدها كان سيفا من سيوف الله، يعني سيف الله المسلول سلطه الله على رقاب الكافرين. فكل القادة كان صلاح الدين الأيوبي أو خلينا نتحدث أيضا عن العلماء حتى يعني في خلينا نقول الأشهر الماضية عنا عالم كثير كان يعني مرموق من علماء بلاد الشام اسمه محمد سعيد رمضان البوطي. بعض الناس يقولون أنه كردي. نحن لا ننظر إلى الشخص بأنه كردي إذا كان يعني شخص جيد أو إنسان أو له دراسات أو مفكر، نحن ننظر على أنه إنسان مسلم، وهو يعني صلاح الدين الأيوبي باختصار شديد هو إنسان مسلم، وكانت من خلفه جيوش عربية مسلمة من جميع الجنسيات، ممكن يكونوا عرب، ممكن يكونوا كرد، ممكن يكونوا سوريين، أشوريين، كلدانيين، يعني هن كانوا يحاربوا باسم الإسلام ولم يكونوا يحاربوا على أنني أنا سوري وهذا فلسطيني وهذا عراقي. يعني صلاح الدين الأيوبي لم يكن ينظر إلى نفسه كأنه هو شخص كردي، بل أنه كان ينظر إلى نفسه على أنه إنسان مسلم. وفي الإسلام أتى ولم يفرق بين أبيض أو أسود، بين غني أو فقير. وبلال الحبشي كان من الأشخاص السود، وكنا يعني كان المسلمين يستمتعون بصوته عندما يؤذن. شكرا جزيلا. نشكر الأستاذ الناس على الفيلم، بس أنا بدي أوجه حاجة إنه الفيلم سبق إنه بداية الحروب الصليبية كانت ب 1095. بس بدي أشير لحاجة أغفل الفيلم أو ما بعرف إذا كان موجودة هي، بس إحنا ما شفناها، اللي هي معركة ملاذكر. المعركة اللي كانت وتعتبر أول حملة صليبية في 1071 التي تصدى القائد السلجوقي أبا سلام، اللي كان فعليا هو الحاكم الفعلي واللي كان هو المسيطر على الدولة فعليا العباسية في بغداد. وطلب وقتها كان الحملة الصليبية 350,000. في أي مكان جرت المعركة؟ هذا هو المكان اسمه ملاذكر قريبة من ديار بكر بالمنطقة الجنوبية الشرقية لتركيا. وهذه كانت أول حملة قادها أرماندوس، قائد البيزنطي أرماندوس، وقد أسر هذا القائد. المعركة مشهورة حتى إذا أنتم تشوفوها، كانت عام 1071. هناك فرق اسمح لي ما بين البيزنطيين وبين الصليبيين. البيزنطيين حروب مستمرة مع الدولة الإسلامية، فهذه لا تعتبر صليبية. حصرا الحروب الصليبية التي جاءت من غرب أوروبا من الكاثوليك. من البابا. فهي التي ابتدأت في فرنسا يحرض بطرس الناسك، هو التي ابتدأ يحرض، والحملة الأولى كانت 1095 ولم تصل لأنها يعني تشرذمت ودخلت القسطنطينية وعاشت فسادا. فاللي ذكرت هذه المعركة ربما بين البيزنطيين اللي هم الدولة الرومانية الشرقية وبين الحدود المسلمة.
المسلمين. ولكن هي تحمل نفس المبدا ونفس والمسيحيين شرقيين ولكن ليسوا صليبيين. هم العفو الكنيسه الكاثوليكس من جوي رادوا يطيرون الكنيسه الشرقيه. قبل شوي قلت لك من اجى الجيش ما دلهم على هاي الفئه، قالوا منا على القدس، القدس عكس الاتجاه، عاد اتجهوا الى هذا الجيش الاسلامي ذبحهم، رجعوا قليل منهم، يعني من 35,000 او الرقم رجع 200 او 2000. انا صليبيه الاولى تقريبا. هذه الاولى اللي نساها الفيلم او ما ذكر صح. اول وحده كانت هبهزات، يعني ما يعرفون ايش يسوون وما يندلون. عده حملات يا ندلوا يقدرون يجون من الصقليه بالسفن. هاي بعدين جو بالسفن، كانوا يجون دائما على الارض، دائما على الطرق. وما يندلوها. الحروب حضرتك قلت الفاطميين تحالفوا مع الصليبيين ضد العرب والمسلمين. دي خيانه، دي ما نقدرش نحطها في الاعتبار على انهم قاده او حاجه زي كده يعني، بس الحروب الصليبيه او الحملات الصليبيه دي ما كانتش حملات دينيه، والمسلمين ما كانوش بيحاربوا عشان اسلام، كانوا بيحاربوا عشان دفاعا عن الارض اصلا. وكان الجيوش بتاعت صلاح الدين وغيرهم من القاده كان فيها مسيحيين كتير جدا رافضين الحملات الصليبيه، وكانت العساكر الموجودين بيحاربوا نسبه كبيره منهم كانوا مسيحيين، فالناس كانت بتدافع عن الارض مش بتدافع عن الدين. يعني لم يبقى الى علمنا ان هناك مسيحيين في جيش صلاح الدين، هذا فقط اللي ذكر الفيلم المصري اللي موجود استاذ، موجود دي حضرتك سوريا كان فيها مساجد كتير جدا. نعرف انه فيها مسيحيين طبعا، وكانوا بيحاربوا مش بيحاربوا من يعني انا شخصيا ما اعرف، لم يذكر مصدر تاريخي حسب ما اعرف ان المسيحيين كانوا ولم يكن في يعني مثل ما نقول اجنده الجيش الاسلامي انه يجند المسيحيين، لان هذه تختلف مثلا القدس يعني هذه هذه من الاشياء التي سمعناها في عصر القوميه العربيه. لم تذكرها. اسمحي لي استاذ تلاميذ، يعني انا مثل ما حكينا عن عظمه ما فعل الكردي صلاح الدين الايوبي، يجب ان نتكلم عما يغفله الناس، ممكن انت منهم. ماذا فعل ابن اخونا صلاح الدين؟ راح سلم القدس مره ثانيه، فنتكلم يعني كما كان هناك يعني بطوله، هناك سفاله تاريخيه حصلت من الكرد. اذا بنتكلم بين كردي وعربي يعني. لا لانه طبعا اخوان صلاح الدين وابناء سلموا يعني الملك الكامل مو فقط سلم القدس، وانما حتى اول من سمح بالتبشير في ذلك الوقت، لكن كانت دوله اسلاميه. نعم. سمح لشخص راهب جاء من ايطاليا اسمه فرانسيس دي سيسي من مدينه السيسي في انه يدخل مصر وايضا يلتقي بالناس ويقيم طريقه هناك، فتجول في مصر وهو في حاله حرب مع الصليبيين. سمح بهذه، يعني سمح باول بعثات تبشيريه في الوقت الذي لم يسمح للبعثات التبشيريه حتى القرن العشرين في الدول الاسلاميه، طبعا ما عدا مصر لان كانت تحت حكم محمد علي سمحت بها. البعثات التبشيريه اتى بها العثمانيين. في لبنان سمحوا بها فقط، في لبنان لان لبنان نصارى. فهو لم يكونوا نصارى، في جبل لبنان نصارى ودروز ومسلمين. هم سمحوا للجزويت اليسوعيين في لبنان على ان يبشروا بين النصارى فقط، لم يكن يسمح بعثات تبشيريه في اي بلد اسلامي. لبنان ليس بلد اسلامي؟ اي سلطه تابعه للسلطنه العثمانيه؟ جبل لبنان في عهد العثمانيين لم يكن بلدا، كان جبل جبل تابع للسلطنه العثمانيه، كما كانت دمشق وكما كانت حلب، هي جزء من بلاد الشام. ولكن كان في يسمح لهم بالتبشير بين النصارى. سمحوا اول من سمحوا بالبعثات التبشيريه، واول من سمحوا لليهود بدخول القدس بعد منعهم وطردهم من عمر الخطاب. الحقيقه يعني اعرف انه اتفاقيه علياء اللي ما بين علياء كان يسمونه القدس علياء ما بين عمر بن الخطاب وبانه هم طلبوا منا لا يسمح لليهود، بس ما ادري هل استمر الوضع الى زمن صلاح الدين حتى القرن الثامن عشر. ابو اخواننا السلاطين العثمانيين تفضلوا عودوا الى القدس. لا من قبل يعني السبتايزفاي كان في القدس. انا بحكي يعني ان يكون هناك كنيس ويكون هناك لبس ظاهر لهم، هم كانوا في المدن. اليهود عندما خرجوا من الاندلس مع المسلمين كان لهم الحريه في ان يقيموا في اي مكان، فتواجدوا في القدس يعني من قبل القرن الثامن عشر بالتاكيد.
قال يعني ظهرت حركة سباي في القرن السابع عشر كان ليس في القدس، في فلسطين وليس في القدس. القدس القرن الثامن عشر أول ما دخلوا اليهود لها. حقيقة شيء طيب أن يعرض فيلم يصور الحروب الصليبية، ولكن لسنا في معرض المشاهدة واستنتاج الحوادث في حينها من أجل فقط سرد بأن هذا كيف كان يتصرف والثاني وما شابه ذلك. أظن بأن الهدف من هذا الفيلم هو أخذ صورة لما يحدث حاليا، وكأن التاريخ يعيد نفسه. فلذلك حبذا أن يتم إسقاط الضوء على الأمور التي يمكن استنباطها من هذا الفيلم، مثلا ما يحدث حاليا في عالمنا العربي وبالذات في سوريا وقبلها العراق أكبر دليل على أن الماهية نفسها كما حصلت بما يسمى بالحروب الصليبية. لو استطعنا أن نوضح أمرا، وهو أن الراية التي رفعت بالحروب الصليبية هي راية دينية، فلذلك أغفل في حينها الإثنية بالشخصية التي رفعت الراية في مواجهة الحروب الصليبية. فكانت الشخصية الكردية ليست هنا كردية الحقيقة، بل هي شخصية مسلمة. فهذا التعدد وهذا التعدد في عالمنا العربي الحضارة لم يعد يستجيب. لا خلينا من نقطة ثانية فقط. طيب بسرعة يعني الموضوع الثاني هو انه الاوروبيون برغم انهم هم الذين هاجموا ولكن استفادوا من الحضارة التي وجدوها في الشرق. ولذلك لما رجعوا الملوك الذين رجعوا الانجليز والفرنسيين والالمان، لما رجعوا الى بلادهم بدات النهضه الاوروبيه، بدات الصراعات الدينيه، لانه بدا السؤال على هذا المعنى الديني القوميه يعني هو اشار بس حدث الذي سبق القوميه هو اللي هي الحروب الدينيه. الحروب الدينيه لما الاوروبيين راوا انه هذا الدين انتهى الى هذه الحروب، وصلوا الى المرحله العلمانيه وبدات النهضه الاوروبيه، بينما العرب او المنطقه الشرق الاوسط بقيت كما هي. التردي والانحطاط استمر حتى الى ان رجعوا مره ثانيه، ولكن رجعوا طبعا بالاحتلال طبعا قويت شوكه المحاربين خصوصا فرسان النهضه، فبداوا يستقلون عن البابويه. هذه اشياء شكرا على الفيلم وشكرا على الأسئلة والإجابات. أنا دائما لما أقعد في مكان يعرض فيه تاريخ، السؤال كيف نستفيد من التاريخ بشكل إيجابي؟ صحيح من حق كل واحد أن يثير إثارات عرقية وإثارات ربما طائفية أو دينية. هل هذه مفيدة لوضع العرب والمسلمين المزري؟ الغرب ما يتناولون التاريخ هذا الشيء، يعني لما يتصورون معارك يصورها بشكل إيجابي ويعرض الحقائق كما هي بدون انفعال. احنا شو وقت نوصل إلى مرحلة نقيم التاريخ حتى يفيدنا للمستقبل ونحسن به حاضرنا. ودائما يقولون بالإنجليزي those who do not learn from history come back to them and slap them on their face. واحنا دائما تتكرر عندنا هذه الهدايا. يعني يكون التاريخ المفروض محرك ايجابي. للاسف دائما نسقط التهم على بعضنا البعض، وهذه نقطة جدا مهمة. دائما احنا نعيش بالتاريخ. ما هو السؤال اللي اريد اقوله؟ كيف نستفيد من التاريخ حتى نحسن وضعنا بالوقت الحاضر وللمستقبل؟ شكرا. يعني شكرا للجميع من ساهموا معنا على الوقت للاسف، وطبعا الحقائق معروضه لكم وانتم لكم الخيار بان تستنبطوا في كيف لكل واحد الخيار في ان يستنبط من الوقائع التي يستنبطها، وكيف كان عاقبه المكذبين وكيف كان عاقبه المستهزئين. انا اسف بس مجرد تعريف بسيط. يعني انا اعطي شيء، اذا كان قلت لك صلاح الدين الايوبي
ليس له علاقه بالتركيات. خلاص